شرف عظيم أن أتولى رئاسة مصر، مصر التاريخ والحضارة العظيمة، مهد الأديان ومصر الأنبياء، منبع الفنون والآداب والعلوم. سيادة المواطن ابن مصر، يا حر ابن حر، بعد التحية والسلام شايل لك رسالة، كمل مشوارك بالسكة لسه في أولها، قول بس يا رب وربنا على خير هيكملها، لو شلت أمل عباس يدها وحدودها تشيلها، ما انت من البلد اللي تملي بتجيب رجالة. سيادة المواطن استعد تكمل بجد، والحمل لو يتقل عليك ارميه عليا، مدد لك ايدي وكمل دوافع، وعارفك من العشرة إنك قد المسؤولية. إحنا هنفضل نشتغل ونبني ونعمر في بلدنا لآخر لحظة. بيكو كلكم. كنا عايشين في منطقة هنا تل العارب عشوائيات، أصبحنا في روضة السيدة، عايشين حياة كريمة. كناش لاقين نور، كناش لاقين ميه، ما كناش نقدروا حتى ننوروا في الليل. من دلوقتي بقت حلوه مش زي الاول. الاول كانت زحمه وكانت الطرق صعبه، لكن دلوقتي الطرق والكباري والكلام ده كله وفر معانا وقت، ووفر معانا في البنزين، ووفر معانا في كل ده. فالحقيقه حاجه حلوه بصراحه، حاجه خير لينا ولبلدنا ولولادنا. احنا خلاص، لكن لولادي هيبقوا مبسوطين. والله بجد مش مجامله، فعلا اللي بيحصل ده غير طبيعي. مصر بتتبني من جديد بأكبر وأوسع. اللي انت عايزها تعمله ان شاء الله يبارك لك. خد مكاني. لا ليكي مكان. لا انا عيني لك ولكل مصر. حبيبنا والله تبع رئيسنا طول العمر. ربنا يوفقك يا رب. تجمع مأمور من فوق، من عنده من فوق. ربنا يخليه لنا يطول لنا بعمره ويعمل احسن حاجه للبلد. الله يديك رزقك، الله يديك عمرك، الله يوسع عليك ويخليك ويطول عمرك ويعمر بيته ويخلي له ولده. اب بتتعامل معانا بروحك وبقلبك، وما بتسيبش اي مصري يكون عنده مشكله الا وبتسعى ان حضرتك تساعدنا وتحلها. احبك جميل. أنا بحبك جدا. يا رب أسألك بأسمائك التي لا يعلم مكانتها سواك، أن تعطينا وترضينا، وتكرمنا وتنصرنا، وتسترنا وترزقنا. اللهم أمين يا رب العالمين. كل عام وأنتم ألف خير وصحة جيدة يا رب. كل سنة وأنت طيب، وكل سنة في إنجازات وفي أمن وأمان. كل سنة وحضرتك طيب يا ريس وعقبال 100 سنة. كل سنة وحضرتك طيب يا ريس. كل سنة وانت طيب يا ريس. كل سنة وحضرتك طيب يا ريس. كل سنة وانت طيب يا ريس. أصل القلوب سعد بتشوف أمان، بتنسى الخوف، بتشوف كلام ولو ما تقلش، ده الإخلاص في الإحساس، عمره ما تاه في قلوب الناس، ده ما بيكتبش. أصل القلوب ساعات بتشوف أمان، بتنسى الخوف، بتشوف كلام ولو ما تقلش، ده الإخلاص في الإحساس، عمره ما تاه في قلوب الناس، ده ما بيكتبش. مش بالقلب وعد وقت وصال.
قلبك مين في ظهر وراك وما بيغبش ضحك الوشوش ده يسوى كتير وقصاد تعبها هموم بتقول